لا رومونتي. دونك غنحتاجو لا بيبليوتيك نمباي. دونك امبورت نمباي از ام بي. داكوغ. هنا ديف رومونتي. نرجع للكور باش نجيو مع شاك الغوريثم. هادي لا رومونتي. دونك لاحظوا ان اي اكس اي ايكال بي اي موان لاسوم دي جي من اي بلس ان تال ان ا اي جي اكس جي ا اي. نحاولو بروغرام هادي. دونك خصني واحد الماتريس ا وواحد لا ماتريس بي. داكوغ. دو بوين. دونك هنايا اكس ديالي غيخصني لو ان منين نجبدو هو لو نومبر دو لين د ا ولا د بي. شنو هي لا فونكسيون اللي كتعطيني لي ديمونسيون ديال ماتريس في نمباي هي ام بي بوين شيب. صافي. هادي كتعطيها لا ماتريس اون بارامتر كتقول لك لي ديمونسيون ديالها. انا عندي الغرض غير بلينين داكشي علاش درت ان وانا تيري دويت يعني ما كيهمنيش لو نومبر د كولون. دونك غنكري واحد الفيكتور فينا نروتورني السوليسيون زيروز يكون فيه ان ليني و ان سول كولون. داكوغ. ونبداو فور. دابا لا رومونتي يعني كنبدا من التحت. فور اي ان رانج غنبدا من ليليمون ان موان زا. ياك خصني نوصل حتى لزيرو. دونك خصني ندير موان زا باش يوصلو وخصني نحدد له حيت باغ ديفو هو كيزيد بواحد. دابا انا كنرجع باللور يعني كنطلع موان زا. داكوغ. كنحسب داك لاصون اس انيسياليزيها بزيرو اللي هو ليليمون نوتر ديال لاديسيون. داكوغ. وفور داك الجي قلنا منين كتمشي ان رانج من اي بلس ان حتى ان اي بلس ان حتى ان بوين اس سوا اس بلس ا اي جي و اكس جي. باردون ا اي جي فوا اكس جي. فوالا. دونك لو اكس اي ديالنا شنو يكون كيساوي؟ اكس اي ديالنا يكون كيساوي قلنا بي اي موان لا سوم سور ا اي سور ا اي. فوالا. كنساليو كنروتورنيو لا سوليسيون ديالنا. نطبقو هادشي شويه واش خدام. نصايبو واحد لا ماتريس تريونغولار سوبيريور الياتوار. نصايبو واحد ام بي راندوم بوين راند انج. نصايب واحد لا ماتريس فيها دي فالور اونتر 1 اي 20 باش ما تكونش عندي زيرو في الدياغونال باش تكون متاكد انها انفيرسيبل. مثلا ماتريس 4 4 صافي. هادي تعطيني ماتريس بلان ماشي هادشي اللي بغيت. ياك تعطيني ماتريس بلان. ها هي ماشي شي بغيت تريونغولار سوبيريور. دونك كاينه لا فونكسيون تري يو يعني تريونغولار ابر كتعطيني لا بارتي تريونغولار سوبيريور دو لا ماتريس باسي اون بارامتر. نعطيها نيت ا. نشوفوا الى افيش ا جابها هي تريونغولار سوبيريور. ما عنديش زيرو في الدياغونال حيت امبوزيت عليه من 1 ل 20. داكوغ. دابا نكري دو ميم ان فيكتور بي الياتوار ا 4 ليني اون كولون. فوالا. بوتي بي 4 لين اون كولون. نعيطو لا رومونتي ديالنا. فوالا. نعيطو لا ميثود سولف اللي كاينه في ليناغ لينيير الجبرا باش نقارنوا واش لا سوليسيون اللي لقينا نيت راه صحيحه. هادي ميثود باش تاكدوا من ان داكشي اللي بروغراميتو صحيح. اجي يقدر يكون ما عندي حتى شي ايرور في السانتاكس كتعطيني شي فالور ديكس ويلي داكشي اللي درت هو هذا. دونك عندي بوين سولف. هذا تعطل. ما افيشيتهمش. كنتسنى افيشي وما درتش برينت اكس. داكوغ. نقارنوا لي سوليسيون بحال بحال. اللي ماشي بحال بحال يعني راه زقلنا في شي قنت ولا لا. لا سوري عاوتاني تحمق.
دونك فوالا راه لقينا بحال دو موان 0.5 نفس السوليسيون. دونك لا ميثود بروغراميتها صحيحه. نصايب لا ديسونت بحالها. دونك ندير واحد كوبي كولي باش نربحو الوقت. ولا لا سوري. دونك ديسونت هنايا كنبداو من ليليمون الاول. دونك ما عندي لاش نبقى راجع باللور. دونك فور اي رانج ان ولا الصوم كتولي من ان. انا عندي في لا غولاسيون من ان حتى اي موان زا ويني حنا لي زيليمون ديالنا في البروغراماسيون تيبداو من زيرو. دونك فور جي ان رانج اي مخصنيش نوصل لليليمون ديالي اي هادي ريتورن اكس. فوالا هنايا ندير ديسونت ياك وين خصني نبدل هنا ال ندير تريونغولار لاورا. خصني ماتريس تريونغولار انفيريور لونسي. هاد لا سوري شحال من غادي. فوالا لقينا لا ميم سوليسيون. دابا رانا سيدي غوس قبل ما نبروغرامي واحد لي ميثود لي غادي يعاونونا نبروغراميو بيرميتاسيون دو لين ولا ترانسفيكسيون ياك، حيت كنحتاجوها الا لقينا البيفو فشي لين ماشي ديك اللي راحنا فيها كنشونجي. دونك ديف بيرميتاسيون نعطيو لا ماتريس ا وهنا لي لين اللي بغينا نبيرميتيو. دونك نديرو هنا مثلا واحد ال غوسوا ا اي بوين كوبي. تكونوا قريتو علاش كوبي علاش ماشي اللي ما عرفش علاش يسولني. دونك هنا ا اي غوسوا ا جي و ا جي غوسوا ال. Comme ça on va permettre les deux lignes à UJ. Pour la transvection donc on a la matrice I A la ligne I ou la ligne J là تعاوننا في la transvection ou le scalaire alpha. donc هنايا غنطلع باش يبان لكم AI la ligne I reçoit la ligne I plus alpha fois la ligne J. داكور نصايب واحد لا فونكسيون اللي كتلقى لنا لو بيفو. البيفو قلنا نقلبو على لو بلو غران اون فالور ابسولو. باردون هنايا ماشي علاش درت ال. دونك شنو نسميوها ديف ريشيرش بيفو. ريشيرش بيفو داكور. انا نعطيو لا ماتريس ا و لا ليني ا بارتير دو لاكيل نقلبو. حيت قلنا ما كنقلبوش في مثلا لا لاحظتو هنا تاع الكور مثلا فاش كنا هنا قلبنا على البيفو في لا ليني في لا كولون من ابتداء من الان حتى لهنا. هنايا خصني في لا لين 2 في لا كولون 2 نبدا من لا ليني 2 حتى التالي. دونك شنو نقولو بغي خصني بعدا لو ان هو لو نومبر دو ليني ديال و دو كولون نيش ديال ا شيب ا داكور. انا اعتبر الماكس ديالي هو في الراني داكور. ندير فور كا ان رانج ان خصني نوصل حتى لتحت رانج ان سي لا فالور ابسولو ديال ليليمون. دابا راني في لا كولون اي ليليمون لا ليني كا و لا كولون اي ديما اي ما تبدلش. دونك هكا اي الا كان هذا كبر مناش
ديما في لا كولون اي وين لي اي ماكس. شكون يولي اي ماكس؟ اللي يولي هو كا صافي وريتورنيو اي ماكس ديالنا. ماشي بان داكور. دابا عاد يمكن لي ندوز ليطاب ديال لا تريونغولازاسيون. نصايبو فونكسيون تريونغولاريزاسيون كتريونغولاريزي السيستيم. تريونغولاريزاسيون بي داكور. دونك ما خصنيش نخدم على او بي ديريكتومون حيت نبغي نقارن مع لا ميثود لينالك سولف. نكري كوبي ديال او بي. دونك ندير ا بوين كوبي في ام كوبي د ا في ام وكوبي ديال بي في واحد لو سي بي بوين كوبي داكور. وغادي خصني لو ان هو لو نومبر دو لين ديال ا ولا دو بي بحال بحال بوين شيب داكور. ودابا نبدا جو مو لونس فور اي ان رانج ان. واش قلنا خصنا نعاودو هاد ليطاب ان فوا. خصني نجبد البيفو راني في لاليني اي نبدا في البيفو. دونك فوقاش نبيرميتي الا خرجت لي هاد جي ديفيرون اي في جي ديفيرون اي عاد نبيرميتي لا ليني اي مع جياك اللي قلنا سي نيسيسير. دونك الا كان جي ديفيرون اي غنبيرميتي نعيطو البيرميتاسيون. انا عزيز عليا كوبي كولي باش كنزرب كوبي من هنا هكا بيرميتيو لين د ام حيت دابا كنخدمو على ام ود سي حيت قلنا خصنا بيرميتيو لا لين ديال السيستيم كامل. السيستيم راه فيه الماتريس سيستيم مع السكون مومبر ما نردو البال صافي. دابا ندوزو لي ترانزفيكسيون دي لينيكا لي سيتيي اونتر اي بلس ان تال ان. دونك فور كا ان رانج من اي بلس ان حتى لان داكور. فور كا دونك هنا لو الفا ديالنا شنو هو موان. شوفوا هنا نرجعو للكور باش يبان لكم هو موان ا كا اي سور ا اي اي موان. دابا كنخدمو على لا ماتريس ام موان ام كا اي سور ام اي اي. ونديرو ترانسفيكسيون بالنسبه للماتريس ام وبالنسبه حتى الفيكتور سي. دونك هنا ترانسفيكسيون ديال شاك لينيكا مع اي وهنا ام داكور. ونديرو حتى ترانسفيكسيون ديال سي. فوالا ريتورن سالي من هادشي ريتورن ام مع السي صافي. دابا صافي اوني بخي. ندير هنا تريونغولاريزاسيون دابا هنايا ندوز نصايب لا فونكسيون ديالي غوس خصها ماتريس سيستيم مع لو سكون مومبر. واش كندير بروميير ايطاب هي تريونغولاريزي سيستيم ام فيرغول سي reçoit triangularisation وموراها لا غومونطي ياكو مازال عاقلين. موراها اكس ديالي هو الالغوريثم غومونطي على الام و سي حيت الام ولات تريونغولير سوبيريور سي خلاص هو نوفو سكون ريشون اكس. نجربو هادشي واش خدام. صايبو دو ماتريس الياتوار ان بوان ان بي راندوم راندوم بوان راندوم راندوم بوان راندوم. نقولو ماتريس 3 3 مثلا 3 3 واحد الفيكتور بي
3 lignes colonne. ونعيطو دابا القوس على مولانا ما يخرجنا الشعر كتبنا بزاف و اللي نالك عاوتاني باش نكومباري اللي نالك سولف شوف واش داكشي اللي بروغرامينا هو هداك ولا يجي تنخربقو هنايا. نمسحو هادشي اللي زايد ونافيشيو اكس ان اكس مع اكس ان ماشي مشكل يعني كاين الانفيني شي مرة قسمة على زيرو حيت درت راندوم كيعطي دي فالور اونتر زيرو ان نكبرهم شوية نضرب في 100 مثلا تاي ما عرفتش شحال المشكل ولا بون غنعطي ماتريس كنعرف لا سوليسيون نشوف حيت هاد راندوم تعطيني لي فالور متقاربين داكشي علاش كتعطي دي زيرو هكا وكتقسم على زيرو دونك ام بي داكشي علاش قلت لكم الا قسمتي على شي بيفو صغير تيعطينا دي زيرو داروندي ونصدقو كاع حنا صدقنا في الديفيزيون بار زيرو نصايبو شي ماتريس ديالنا 2 4 موان 4 كتبت بالستيلو مباينش 7 موان 2 3 مصايبش بي ان بي نديرو هنا واش نعتبرها غيال بي بوان بري دونك 0 موان 7 2 عندي شي ايرور شي هذاك موان 7 انا موان 7 2 مازال عندي شي مشكل انا لقيت السوليسيون ماشي هذيك دونك غنكون خطيت في شي حاجه هنا نشوف نعاود نتاكد دونك بيرميتاسيون الفا هي ام كا اي سور ام اي واخا متفقين بيرميتاسيون نشوف ترانسفيكسيون فين درت فيها نبدا من الاول باش دونك ترانسفيكسيون هي اي متفقين ريشيرش بيفو نشوف ريشيرش بيفو فين خطيت ريشيرش بيفو مكتبش قلنا البيفو هنايا ديزولي هنا كنبداو من اي بلس ان حتى ل ان لا كولون قلنا متنقلبوش في لا كولون كلها داكو نجرب نديرو صافي هذاك هو كان المشكل دونك البيفو ما تنقلبش في لا كولون كامله كنقلب في لا لين اللي راني
ماشي من الاول في لا اللي راني جا التالي. دونك شنو بقى لي دابا؟ بقات ال او. ال او صايبو ال او شنو نسميوها؟ ديف دي كومبوزيسيون ال او. ايوا نبداو. خصنا لا ماتريس ا هي اللي كومبوزي ال او. دونك خصني لو ان ياكو ان هو لو نومبر دو لين يكون كاع لي ان بي بوين شيب ا داكور U نديرو فيها كوبي حيت U تكون كتانيسياليزا ب A دو ان قلنا هي A. دونك كوبي د A هادشي اللي عقلتو. ال U هي لا ملتيبليكاسيون دو U ا ان. يعني انا ما نديرش لي ملتيبليكاسيون في U، ما نديرش لي ملتيبليكاسيون ماتريسيال. هادشي الا درت لي ملتيبليكاسيون ماتريسيال شي مالبس. و ال انيسياليزا بعدا بلا ماتريس ايدونتيتي خص يكونوا فيها لي ان في الدياغونال. عندنا ان بي ايدونتيتي تعطيها لو نومبر دو لين اللي بغيتي كولون ان المهم تيكون ماتريس كاري ايدونتيتي تكون تتعمرها بان في الدياغونال. دونك هنا نبداو فور كا ان رانج ال ياك ان رانج ان باردون. إلا لقينا شي إليمون شي بيفو، إلا لقيت شي بيفو إيكال زيرو نحبس. هاد لا ماتريس ما عندهاش دي كومبوزيسيون ال او ريتورن فولس. سينو دابا غادي نبدا نعمر لي كولون. دونك شاك كولون قلنا شنو فيها ديال ال فور اي اين رانج. نرجع للديبو باش تشوف. شاك كولون هانتوما ا اي كا سيو ا كاك ا اي كا سيو ا و لو اي كي شونجي. لو اي تيشونجي من لا ليني كا راني في لا ليني كا. دونك من كا بلس ان حتى ل ان. دونك راني هنا في لا ليني كا من كا بلس ان حتى ل باردون. دونك اي تيشونجي من كا بلس ان حتى ل ان. دونك ال اي كا فيرغول كا كا U et K sur U KK. داكور. وين دابا هنا الفرق مع اليو كي ندير نحسبها ما نحسبهاش بلي برودوي ماتريسيال باش ما تزادليش الكومبلكسيتي. نحسبها بلا ميثود دو غوس. هي كندير ترانسفيكسيون. دونك فور جي غير ماشي لا لين كامله غير فور جي ان رانج. وليت تقدروا تعيطوا لا ترانسفيكسيون ماشي مشكل. ان رانج كا ان دو بوين يو اي جي شحال يكون كيساوي شاك اليمون يو اي جي هو يو اي جي موان موان داك يو اي كا على هكاكا هو ال اي كا. دونك مكاينلاش نعاود نحسبو راه سميتو ال اي كا فوا يو كا جي. هادي شي هاديك السؤال تتغوبوزي حيت يقدروا يدوخوكم لي زانديس. دونك هادي هي لا ديكومبوزيسيون ال او ديال ماتريس ديالنا. نجربوها نشوفو واش خدامه. نصايبو شي ماتريس
مثلا ناخدو هادي غنصيب واحد لا ماتريس متأكد. غنقلب هنا في الوسائط نجبدها. ها هي هادي متأكد عندها ديكومبوزيسيون ال يو. دونك 4 2 وهنا 1. حيت ماشي نامبورط كيل ماتريس عندها ديكومبوزيسيون ال يو. قلنا خص نكون مبدلتش البيفو البيفو نون نول في شاك ايطاب. نكون ما بيرميتيش خلاص لي لين، سينو لا بيرميتيت لي لين كتولي ميثود اخرى هذيك سميتها بي ال اي. غنشوف واش معاكم اللي بغى يقلب عليها. دونك هنا نديرو ال فيرغول اي تساوي ديكومبوزيسيون ال اي ديالها. افيشيهم برينت ال برينت اي. دوك نكونو خطينا فشي حاجه. لا بريسيزيو ديتاي هنا ديتاي نديرو فلوت. فوالا ها ال لاور تريونغولير انفيريور افيك دي 1 في الدياغونال و اي تريونغولير سوبيريور. نشوف واش الا ضربت ال اي نلقى نمسحلو هنا كاع ال فوقي نلقى فوالا راهي هادي 4 2 1 2 2 1 1. نصايبو واحد لا فونكسيون اللي كتريزولفي لنا السيستيم بهاد ديكومبوزيسيون تسمى ديف ريزوليسيون و ال اي. دونك ça la matrice A le second membre B ياك نديرو ديكومبوزيسيون ال اي A صافي. نحلو السيستيم الاول y ايكال L. Donc L inférieur نديرو la descente L B. موراها نلقاو X بلا remonte U Y return X ولي اكس نجربو مع لينالك نشوف واش نلقاو نفس الحاجه. نديرو نيشان برينت ان بي بوان لينالك ا بي هنا مولانا بوان سولف ديما كنساها بوان سولف. فوالا سي لا ميم سوليسيون. جيسبر كو سا ايتي كلير. المهم اللي عنده شي كيسيون نتلاقاو بلاتي مع لا سيونس دي كيسيون. Merci.